Bonjour les élèves du tronc commun. Aujourd'hui, on va continuer notre cours avec les fonctions paires et les fonctions impaires. Donc, المرات الفايتين شفنا c'est quoi une fonction. Donc la définition ديال une fonction. شفنا شنو كنعنيو بلا représentation graphique ou la courbe d'une fonction. وشفنا l'égalité de deux fonctions. دابا غنحاولوا نعرفوا شنو كنعنيو بين فونكسيون بير وشنو هي اون فونكسيون امبير. D'abord, on considère la représentation graphique ديال واحد la fonction f, donc la courbe de f. Donc, الملاحظة الأولى اللي نقدروا نديرو على هاد la courbe de f، أو لا قبل ما نديرو شي ملاحظة عليها غنمشيو نسولو راسنا مثلا شنو هو لو دومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون. دونك كيف شرحت لكم المرات الفايتين انه ممكن نعرف لو دومين ديفينيسيون غير من خلال التمثيل المبياني. دونك كنعرفوا ان الدومين ديفينيسيون شنو هو مجموعه ديال الاعداد اللي عندها صوره. مجموعه الاعداد اللي عندها صوره كنلقاو ان الصور كاينين من موان 4 حتى لموان زا. كاع هاد النقط اللي هنايا كاينين عندهم صوره، ومن 1 حتى ل 4 كاع النقط اللي كاينين هنا عندهم صوره. الاعداد اللي هنايا ما عندهم الصوره، الاعداد اللي هنا ما عندهم الصوره، اللي هنا ما عندهم الصوره. دونك شنو هو الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي؟ هو موان 4 1 موان 4 موان 1 اونيون 1 4. هنا فين كاين الداله وهنا فين كاين الصور ديالها. دونك موان 4 موان 1 و 1 4. غنعتبروا ان هاد النقاط هادو داخلين حتى هما عندهم صور. تري بيان. قلنا ان الملاحظه الاولى اللي ممكن نديرو على هذا التمثيل المبياني هو انه كاينه اون سيميتري، كاين واحد التماثل ما بين الجهه اللي على اليمين ديال محور الاراتيب والجهه اللي على اليسار ديال محور الاراتيب. دونك التماثل كنسميوه تماثل محوري، سيميتري اكسيال. دونك شنو هو المحور اللي هو محور التماثل؟ هو محور الاراتيب، لاكس دي زوردوني. دونك الملاحظة الأولى هو أن كاين تماثل بالنسبة لمحور الأراتيب. دونك اون سيميتري كنقولو بارابور à l'axe des ordonnées. Très bien. الملاحظة الثانية هي أننا غنلاحظوا واحد الشيء. دونك مثلا إلا جينا قلنا الصورة، بغينا الصورة مثلا ديال 4، الصورة ديال 4 غنلقاوها أنها هي 1. جينا ناخدو الصورة ديال المقابل ديال 4 اللي هو ناقص 4 غنلقاوها حتى هي 1. لاحظوا أن هاد جوج النقط بجوجهم عندهم نفس الصورة. ناخدو عاوتاني الصورة ديال 2 غنلقاوها هي 5. الصورة ديال المقابل ديالها ناقص 2 غنلقاوها في الدالة هي شحال؟ حتى هي 5. الصورة ديال 1 هي 3. الصورة ديال ناقص 1 حتى هي 3. دونك هنا شنو غنلاحظ اون جينيرال؟ ممكن نقول ان الا خديت واحد العدد اكس وبغيت نحسب الصورة ديال ناقص اكس، بغيت نحسب الصورة ديالو غنلقاها بحال الصورة ديال اكس. دونك اون جينيرال ممكن نقول ان اف دو ناقص اكس كتساوي اف دو اكس. دونك اون ا اون سيميتري اي اون ا هاد لا فورميل هادي. دونك ملي كيكون عندي اون سيميتري وكتكون عندي هاد لا فورميل هادي كنقولوا ان لا فونكسيون الي paire. La fonction elle est paire. Donc pour que la fonction soit paire, il doit vérifier deux conditions. La condition الاولى حنا غنترجموها بحال هكا، نقولوا انه الا كان عندي واحد x من طبيعه الحال من مجموعه التعريف
يعني باش يكون عنده صورة هنايا خاص يكون حتى ناقص إكس حتى هو من مجموعة التعريف، يعني كل عدد خصو يكون عنده المقابل ديالو هنايا باش ممكن يكون تماثل. حيت مثلا إلا كان مثلا عندي مثلا عندي 5 عندها صورة وناقص 5 ما عندهاش صورة، يعني ما يقدرش يكون تماثل. دونك أول حاجة دونك كنفيريفيو هاد الأولانية هادي، نشوفوا أن هاد الشي هذا متوفر، وعاد كنمشيو نقارنو اف دو ناقص اكس مع اف دو اكس. ملي كيتوفروا هاد الجوج شروط كنقولوا ان لا فونكسيون الي بير. و سور لا ريبريزونطاسيون غرافيك كيكون عندي واحد التماثل بالنسبه لمحور الاراتيب. مزيان. دونك قبل ما ناخذ مثال، واحد السؤال اللي هو مطروح، علاش كنديروا علاش كندرسوا لا باريتي ديال اون فونكسيون. مزيان. اول حاجه غنقولوا هو انه ماشي كاع لي فونكسيون ممكن يكونوا بير. ممكن تكون اون فونكسيون ما بير ما والو، ما عندهاش اون سيميتري. مزيان. الملاحظه الثانيه هو انه علاش كندرسوا لا باريتي، هو انه ملي كتكون واحد الدراسه ديال الداله بواحد الشكل معمق، كنبقاو ندرسوا الداله حتى كنوصلوا مثلا للتمثيل المبياني ديالها، كتمر عبر عده مراحل و بوكو دو كالكول بوكو دو كيستيون. دونك حنا ممكن نقصوا شويه من هاد المراحل هادي. كيفاش؟ اننا غنوليو ندرسوا الداله غير على واحد الجزء اللي غالبا حنا كناخذوه هو الجزء الموجب. مثلا كنجي ندرس الداله على هذا الجزء هذا، غير هذا الجزء هذا الموجب. منين غنبغي نجي ندير تمثيل مبياني، شنو غندير؟ غندير التماثل. باش نستنتج هذا الجزء هذا غندير غير التماثل محوري بالنسبه للمحور ديال الاراتب. فوالا هادشي اللي كاين. دونك غنحاولوا ناخذوا ان اكزومبل. دونك on va effacer ça. دونك باش قبل ما ناخذ اكزومبل غادي نكتبوا الكور. دونك on va faire une définition. Donc soit f une fonction numérique et t de f son ensemble de définitions. Donc dire que f est une fonction paire signifie que donc on a pour tout x كيف ما بغى يكون x من مجموعة التعريف، خاص يكون عندي حتى ناقص x حتى هو يكون من مجموعة التعريف. وهادشي كنشوفوه في مجموعة التعريف، كيكون واحد التماثل في مجموعة التعريف. والشرط الثاني هو انه خاص يكون pour tout x عندنا f de x et f de moins x est égal à f de x. خصهم يكونوا متساويين. Donc vous allez prendre cette définition et on va prendre un exemple. بطبيعة الحال faites pause pour prendre la définition sur vos cahiers. Donc on va prendre un exemple simple. On considère la fonction f
définie sur R par, on va prendre la fonction x carré. Très simple des exemples. Donc on veut montrer que cette fonction, elle est paire. Tout d'abord, on doit vérifier que la première condition. Donc, on a pour tout x appartenant au domaine de définition qui est de R. Est-ce que moins x appartient à R? Évidemment, puisque R englobe tous les nombres réels. Donc, pour tout x appartenant à R, on a moins x appartenant à R. Ça, c'est évident. Donc, on a la première condition. Donc, on va calculer f de moins x. Qu'est-ce qu'on entend par f de moins x? Donc, f de moins x, c'est comme si on va calculer l'image de moins x. On va remplacer x par moins x. Même chose ici. Donc, ça va nous donner moins x, le tout au carré. Donc, moins x au carré, ça va nous donner x carré. Et x carré, ce n'est que la fonction f de x. Donc, à la fin, on a trouvé que f de moins x est égal à f de x. Alors, f est une fonction paire. Est une fonction paire. Voilà, j'espère que vous avez compris c'est quoi une fonction paire. Donc, dans une autre vidéo, on va voir c'est quoi une fonction impaire.